كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنتهم جلا نوري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، ويسلغ المجلس يبيرسو مخصبه قردوش دعيخن المجلس عويحي خير عمر بن الخطاب رضي الله عنه سعد يدحيت دولكيخت سعد ناء بوصل نيخ اسكر ناء حيخردش بوصل ناخا دقح لات وديش ديت دا مگر دوش مسو بوصل نيخ اسكر كورتح والشوشي اسكرية دحق دولشا حيخرش دوش تولتحا عمر أمر دير سعدية اسكر نزمي دال دي اسكر كيتش دي ال هو اسكر كتشدن والشا شراف اولشل متك عدائيتي القادسية اولشل متي حلق غوال تهقى سعد رضي الله عنه شي اسكر كتشد دعول وليرئيس شي نائب خالد بن عرفوطة اولشل كواتيرسو عربويت امليخا اقرأ غرب الشارخ ور خالد ابن عرفوطة تولتحا اسكر حلخر توبن كورتية زهرة بن الحوية اولشل كواتيرسو هيتسلت بوصل نيخ اسكري حلخر توبي بيخل شاتر أما سعدو أتس حلخر توبنا حلخا قيا كيجي توب نشيتير سوا كيجي توب نش مسوا تيبن يقرأ أقر جوز بولش بولو أقر چوغ بولش بولو تملي خرجر سوا أتس توبني كورتي خواتير سوا سواد بن مالك أولشوغ أتس توبني عال شوير بوصل نيخ اسكر بيرسوي اسكر بحرجخ لردر بيرسوشا بوصل ناخنا تشن بيخ بربوش تولتحا بوصل نيخ اسكر اتو اغور عبد الله ابن المعتم اولشوي خواتيرسو ارو اغور شرحبيل ابن السمت خواتيرسو غش دولش دول بوصل نيخ اسكر كورتي حمال بن مالك بوخشوي خواتيرسو غورش كعدولش دول اسكر كورتي سلمان بن ربيعة الباهلي خواتيرسو عربوي اقرأ چوغ غورش باهلة اولش دولو تيب نخلا سنديرة ات تيب نخ ولش ول تك خواتيرسو غورش كعدول بوصل نخ اسكر كورتي عبد الله الخثعمي بوخشو خواتيرسو امكلش تحدولو بوصل نخ اسكر كورتي اشتا بوصل نخ اسكر يخ تيها يول توبن كورتي عاصم بن عمرو خواتيرسو قعقاعة وش هيتسلسة بيرسوي مخشكح تمش ديش سعوغ شول اشتا ايهور توبا بيرقش كيقيرسو هور بيرق كاللحا ازرت املوور ازرت املوور بعنشك بيقيرسو هور بعن كورتح تيبن كيغل خور هور بع اتنشك بيقيرسو هور اتن كورتح كيغل خور تنيخا عريف اولرتار اتن كورتح والجوخ بيراميد كتيحا دانيس ديرسو بوصل نيخ اسكر نظام ات اسكرنا كيغل دا شين اتخليد شي امرش ملا سيخا مسو تجي دعقاتيد هور اتن كورتح عريفو هور بعن كورتحا تيبن كيغل خو هور ازر كورتح بيرق امرو هور توبن كورتح يبيرق شين يقيوخشل كيغل خو ايش دعنيس دينات وشي اسكر نظام اشتا ات نزمح دولشا شراف اولشل متك عدائتنا القادسية اولشل مت يدعدول ديلير بوصل نيخ اسكر بوصل نيخ اسكر نوقع دويتش دولش عمر كيخ دايتر سعدية حي اسكر تيني عذيب الهجانات اولشل مت حساتسأل عذيب الهجانات اولشل متك قادسيتنا قو كيلومتر جينح يريز تولتحا قادسية اولشل متي كيجي توب نشخيت ايلر عمر امتك تل بوصم نيخ اسكرنا تشن بيخ خربوش بوصم نيخ اسكر يقعها بدريح داقلات تشاريخ قوزتقي ات صحابي ور اشتا بيعة الرضوان خلشولت اح ايمان دلين تشاريخ قبع صحابي ور مك حيوقش داقلات تشاريخ قبع ور اصحابي كنتيخ وهبع كاتور ات اسكر يقع تلصو عمر رضي الله عنه اتأسكرنا لورش بحكيتنير قيدنش بحكيتنير قيدي كورتحا عبد الرحمن ابن ربيعة الباهلي ور بوسم نيخا
قوري اسكر كورتح ولو سلمان بن ربيع بوخشن وش بوسم نيخ اسكر حيخمشا ترن دعوة دشوك إذا سلمان الفارسي ور بوسم نيخ اسكر يزدر هو زياد بن أبي سفيان ور بوسم نيخ اسكر قوشدر هو هلال الهجري ور عربوي موتأ بيرسوي موتأ دقدك خوش إز إشتا سعد أتنوق حوق شولشا مثنس دنخل دول ويسيت ساكاتش نتنك ويسيت سعدوح شوئنا المعنى بن حارثة مثنى وش سعد زرود أول شول متح والشين مثنى تشونش متخي ولا تين تمحشين ينخل يول أقولرشين جرق دأني خيتشا سعد يك ويسيت يازدنتو ويسيت المعنى أول شولو شيوشي سعد والشي دعدا هيتنسو تلقح دقخن يالي المثنى رضي الله عنه تعقلخن وتويسيت مثنى سألة سعدية بيرسوشتا غمر آرين شيستيح بيطوان مبيلح خيل ديحا موالح قد ترى غمر آرين شحي بقطيحا يتلح نجح سن ايحتولن بقح بيرسوي لاتنشتيح شورلو روحو نجح سن ايشمحون خلحا غمر آرين شيوخوي روحو اليازدي نتوى تولك يحدقن يالي عمر دايتين دول كيغت ساكاتشنا سعدية وتسكيغت يحخلا بيرسوشتا غمر آرين شيستيح بيطوان مبيلح خيل ديحا موالح حيبقتيحا غمر آرين شيتلح موثى الناس عمري تحني برت بنش سنة تحتر يازدنا تارشن كيغتش إشتا تم جوزل يلش قيتن بلش تدخل مثناء عمر بن الخطاب رضي الله عنهم أجمعين تولتيحا سعدة عذيب الهجانات أول شلمتي توب يخي تنسوا بصم نيخا اسكر تيك دعقاتش لي إمتك تل تيجا حمدو حج أتمتي دعقاتش بصم ناخنا تيجا يوق غاب كرينا دقا كورش دولش بصم نيخ توب سرح دعقاتش أتمتي دقا أتغاب كوري خل أرحش خلة تولتي حجم خنيالج قيج كوري خل قنيك أرحش خل تولتي حجم خيالج قيج كوري خل أرحش خل تقبصم ناخنا موتن أتغاب تشوحا بيرسوي اسكردو تولتي حجم خنيال شلتيحا حمال بن مالك بوخشوا أتغابنت إلت ألا أمر دينا بصم ناخي أتغابن بصم ناخت إلت شا أتغاب تشوح تحاتي كرينسان تولتيح دعكة تتر أتغاب تشور آراء ولا شي قورا أخي إن ودوية شوالو تحن بيرسو تشوخ تاق بصم ناخي حالاتا يحبو الله بيرسو أشكا بصم ناخ اسكر دوخش دو ألا موت توخ ويجش والدير أما بصم ناخي حتلات ولا إز إحاءتلات والبصم ناخ يغبرزن أتخنشوحا زهرة بن الحوية إقاتشنتان بصم ناخ اسكر حلخرش طوبا نكويقل خوا تاق إتاق اشتكرر واللي خاء مخيئنا حشي قورا أخيئنا أتستغن تحوغنا إز سابور أولش دول خرش يستعتقئنا أتستغن قادسية أولش يلو متح تاق تنز لتألتنا إبينتوا إشتت وإيربحن دولشا بوصل نيخ اسكر دوغش دو الخبر هنسا بيرسو يخدعكت سخلا الله قنخيتم بحن دولش سلطيحا زهرة بن الحويس رضي الله عنه إشتا إتربلا قونخشن هم دربحن دولش سلطيحا سعد عذيب الهجانات أولش المتي ساكاتش ليوخا عمريرا كيغت كاتشتنك قادسية أولش المتيحا طنبا ستسأل إقادسية أولشل متقاشي بعرقن قش سنة ييتا ييتشين إراك لاتن شو مغوى مستغى حين توايتل تلتحا عذيب الهجانات أولشل متي ساكاتشنا سعد تيقحا شي اسكر ستينتو القادسية أولشل متي توب نشيخيتين توا إمتك تلا أتمتكنا قوند حادقا خاء بوسم نيخا اسكر أتمتي دعدخلي هيتسالت بوصل نيخ اسكش قد ترى موستغشنا دحر تلتشدر أما هقت أمحا عمر رضي الله عنه موستغشو ووش خطوخش بول نتق دق بق بول ديرا بوصل نيخ اسكر هلك خلرن قيرشا موستغشين تيواللتا صوبر دي ألا أمر دينا ترك عذيب الهجانات أولشو المتي سعدة صفر بوت يقبل شبريتلو هجري شرح ساكاتشنا إز تمتحا تحبوت جرج خنيح قنسوا بوصم نيخ اسكري ويحوشتا بوصم نيخ اسكرا دق اسكر دو إز تغي شيت إزر تملوو هور دينا
ترنا دقة يام يز نجحسن جيجش دأبخ كحا بعد املوچنا تعمكل تؤشخلا تقدل اسكرنا خبعي تقامكل يشخلا تنهور دين إذا إنزرية دق يام يز عمر بن الخطاب رضي الله عنه بسمنه بيت المال يرى اسكرن يام لا تشخلحا سو اسكرنا قاچم بولش تخلا إز قستنا جيجي قل خلا بسمنه اسكر بيرسوي اسكر تيتسدوغش خن ألسن مليولا بسمناخنا خلو خلش خلا تندير بسمناخا بيرسوشنا تعكيجي إلا ترشدد ولينا تارجرشن يام يحقر يولش بيرسوي أمن سيخ بيربولش سعد رضي الله عنه بسمنيخ اسكرا حلخرش توبنية أمر دينا بيرسوشنا إلا ترشدي تاقا زهرة بن الحوية أولشوا توب يخيتين سنين أولشو المتي حيرة غالنا بخيت كيلومتر جينا يول تقي اتج يوقع ولش توب يخيتين تو بكير بن عبد الله أولش وقتان كورتي خواتين تاقا سنين أولشو المتي اتوب دحكاتشا لوزر خزنة عند عدويتش تاقشين إخزم خزنة حاوت متح يولو تنحون يوقعها صوبر دينتار تاقوش صوبر ديش عشبولشا نسكل دالوشا يوقع توبس حكاتشنا اوت لوزرك تاق توبس حكاتشرتيني بوسمنيخ توب سانت إليتا بيرسوي قير بالمسو آغورا دعس بودا نسكل عدي تنسار اوت نسكلنا قوند حابرش عدا أبيتنا بود دعس بولايش بوسمناخا تيجر دقة هون شيخنا تول سوا نسكل تون قوند حابرش بالوشا حبيخكنش تاق شاش يغبوغش بوسمنيخ اسكرن شاش تقوتش بولش خيناها الله أكبر بوخشا محبت بيول باللايش تير محخز مخزنح سعد وألا رضي الله عنه والله طولن باقنج توبني تكبر مدو تارديش دقال إذا أقر حلخر ليرا بوسمنيخت إلا تردرشن يأم يقش تاقتول تح أتمتح بولش بولناخا كيخش دحيتر يزدجرد أولش ولو بيرسوي باتشاحيه بوسمنيخ اسكر جرق دقني تنخايوش تولت إحا زهرة بن الحوية بوخشو عاصم بن عمرو التميمي وخيتر ميسان أولشو المتي فرات أولشو الخنة ملخ باليحا علشر إمتك تمتي داكاتشا دقة آخر غاي كارير تنتقاح أما تارتتها بيجن أستغتقيرتن تاقتهم نخا تيتو علير إز تا بيجن أستغبوتشا خلو لا دات قزاحل تيجر آخر خوي شيقح تا بيجن دات يا أستغبات بوخشا هوش عيقوش باخش بولشا حون يوقعها بيجني غوغنش خزير سارن تاقوت حون يوقي باخشا سو يوقعها وت آخر خوش دعليتشينا انزري دقا بيجنش كارير سان يوم الأباقر تسيتي اللي ربوسمناخ أت دين أحشن كرين دول بيجنشا دق دول دير بوسمناخنا دكا خيني بولا يا أم أخيليرتنيخ تاقا بيرسوي كوغل خويت اوغا كرزخ بولير يزدجرت اول شول شي باتشاحي ازنش ديش برش بوسمناخا ديش دولو اتتلترشن يغز بغنير اش اوغ اتخنشوح عمر رضي الله عنه بوسمناخ اشتلترش ديش بوشين خيئتا سعدي كيخ داي ترسو الصبر صبري خل فإن المعونة تأتي من الله على قدر النية بقول الله يرغى نيجة حج دوغش دحون والأجر على قدر الجهد يلأ كهيجري حج خل شحون والحذر على ما أنت عليه وما أنت بسبيله هنس إحليل وشدل همنجا هنس إحديش دول شنجاها شوغا لرلش خلح واسأل الله العافية الله شاش لردر ديغلش وأكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله بوخش دول ديش نشا دقا باخلش وخف الله ورجه الله قير لح تنك تسلح ولا تغتر بشيء تعنيهم نخا كيخا أملوا لح ألا إشت كيخ دايت عمر رضي الله عنه تولت يحبوخ عمر وصف لي مساكنكم كأني أراها واجعلني من أمركم على الجلية شي متكشا سون قش سن سون يتا شي بولخا سونا بلغل خليت سونا شي بولخا خوش خليت ألا إشت كيخ تازدناتو
تلت سعد رضي الله عنه عمر كيخ يخد حيتين القادسية أولش المتقى ميرتنا يوتش سعد وبوخ القادسية مكان بين نهر العتيق وخندق سابور قادسية عتيق أولش دول تات والنية سابور أولش دولو خرشني يقع متكويز وعن يمين منطقة القادسية فيض من فيوضهم القادسية أولش المتكنا أتو آغر تير عم يخت عمبو وفي شمال القادسية أولش المتكنا أرو آغر بحر أخضر إشليو به ماء وشجر كثير توحي دولش دقة ديت نش دولش إشليو القادسية أولش المتكن حلقة عتيق أولش دول خدو قيحة سابور أولش دول خرشدو أتو آغر عمبو أرو آغر إشليو إشتيتن سعدو رضي الله عنه إمتك عمر تاق عمر تلت يحكيخ دايتن تنك إلزم مكانك حولش ستلاح ثلت يحبوخ عمر رضي الله عنه إذا منحك الله أكتافهم نجح الله حين سانتح تولم لح فلا تتركهم حتى تغزو المدائن فإن في ذلك خرابها إش عد ما بتلح مدائنا حط إتلتش بقول لا إش إيش ما بين مدائنا إلى ترجحا مدائنا يوخرتن إيش بحون والوفاء الوفاء برت لربش خلح فإن الخطأ في الغدر هلكة بقول لا يامرت خلر جحا هلك خلر دحون وفيه وهنكم وقوة عدوكم اتيامرت لون جحا شغيلا لا شو ماستغشنا نتصبحون واحذروا أن تكونوا شينا على المسلمين بصب ناخنا إحخلرخ لرلولش شيجر يامرت لو ياليتنا إيش برت بوخينا بصمنا خنتي إحمد إيتلش ألا عمر رضي الله عنه ترك تلتحا سعدو يغيتن يلطوب نشا القادسية أولش المتيرة قديس أولش الغاب حالات تلتحا ستن بيرتو دول إسكرا القادسية أولش المتي ديحدق إيشت بصمنا كيتش مش بيش بولشا بيرسو كيوغل خويج أوغا يغز بخن كرزخ بولحيش بر يزدجرت بوخش والتير باتشحوا رستمية بيرسوي بول نيت او شخت وخي اوت اسكر كورتي خوتي اروال الير اشيك تو الچا رستم جو يغز وخر بول نيت بوسم ناخن دحل بحقر نيسخي شواتر از اما تو شي باتشحي بوخر بول نيت سبوقش جيم اسكش دخيت بوسم ناخن دحل تول سو شا مدائن عدويت شا دين ملو شا قزع ملو عربوي ويخوزلش بوحن بوخر صوتنك أما باتشحا لا أحد دول اسكر وو شخت وخي اوت اسكر كورتح حو أروال الله رستمي أمر دير سوا إشتا شي باتشح وبوخك ديش رستم دق اسكر وو شخت وخنا اوت اسكر كورتح أروال ريز بيرسوش وو شخت وخن دول اسكر تسعبعي تغازر تملو ور تسعبعي تغازر تملو چنا تحوت نجور وتتملو يا غلقي حج بيرسوي مخكر آردول شا وقراء دق اسكر خلايز تسعبعي تغازر تملو يا تسعبعي تغازر وتتملو يا غلقي حج بيرشا نجح سنة حشت خلاحا تم يحداق لا تأكي شابولش وتسكر يقيحا قوزد ازر قورح والتملو خلا قوزد ازر غشوك خلا تقي قيت بيل خلا أتبيلشنا حلغ دالا أقرأ دقة كي بيل خلا أبو عبيد ابن مسعود الثقفي فيندول تين تمح تاق سعدا رضي الله عنه خيج بيرسويا كورتح وقرستموي عمري كيخ دحي ترسوا بيرسوشا ووش اختوخنك انزري دق اسكردو تير كورتح رستمو اسن بقيا كوغل خويبو ال بيرسوي اسكر حلخر يلطوبن كورتح جالو نيس بوخش والكوغل خو خلا بيرسوي كوغل خويخا وقر بقي شاريخ وإز تير حلخر يلطوبا شوز ازر تملو خلا بوسم نيخ دول اسكر يلقى بره ازر سو خلا تير حلخر يلو تعتوب اشتا تير كوغل خويخا بهمن جازو ويه اولشوك خلا تين تمح بوسم نخا ايشين والكوغل خو تاق عمر رضي الله عنه سعديه يغدا ايتن كيخت لا يكربنك ما يأتيك عنهم ترجر حين خسش دولش وحغيغني موجول ولا ما يأتونك به تارا
حين دوحل دال وشدل اسكرشا حغيغني موجول واستعن بالله الله يرغلخ وتوكل عليه الله هنتي بولخ بالأح تولت يحبوخ عمر وبعث إليهم رجالا من أهل الرأي يدعونهم إلى الإسلام فإن في ذلك وهنا لهم تانتي بخيت أحقونخي حيق الدولش بول إش إسلام ديني قيق بقول إسلام ديني إش قيق رجح تانا غيل اليعون إشتا عمر رضي الله عنه أطل خلدولش دول حيلش كحأ إش إسلام ديني قيقر كح ستر خلائز هون تالش إسلام ديني إش قيقر كح بوسم ناخد سيدول دير تار دين تتلا تحقا تير ديگنش جو قيرم تسر دول دير بوسم نيخ ميرل غيتر دول دير تاقا سعد رضي الله عنه يزدجرت أول شول بيرسوي پچ حنت إيخيتا توب كيتشول وليرز شي دول اسكر يقيخل تشق ولا ويت قونق حخير جيرسوا متن جوز بولش بول اندي دغمش دولش بول إذا حيقلش دولش بول تو خارجين شاريخ ور أقر حلخروك النعمان بن مقرن رضي الله عنه بخيقلغ هجري شرح إيمان دلينسو أقر حلخ تو داقلت دول غزوة الأحزاب دو تو إيمان دلين تن وجر شا إيمان دلين إت وش خلايش إتيا الله نوقح قحوكش خلايش عبد الله ابن مسعود قال رضي الله عنه إن للنفاق بيوتا بقل لا منيب قلي نفاقي شي هسمش ميو وإن للإيمان بيوتا بقل لا إيمان شي هسمش ميو وإن بيت بني مقرن لمن بيوت الإيمان بقل لا مقرن كنتي هسم إيمان هسم يخميو ألا ابن مسعود رضي الله عنه إشتا النعمان بن مقرن أتطوبا كيرتي خلا إشت أتطوبا يقع خلا بسر بن أبي رهم تلتحا حنظلة بن الربيع فرات بن حيان المغيرة بن زرارة عدي بن سهيل حملة بن جوية عاصم بن عمرو التميمي قعقاع وش عاصم خلا أتطوبا يقع إشتا المعنى بن حارثة مثنى وش معنى إشتا عطارد بن حاجب عطارد بن حاجب بيرسوي بتشا حسمش كحا خلوئز أتطوبا يقع تحاوات بيرسوي بتشا غال نشكح تن حسمش كخل عطارد ووتك تندير سعد رضي الله عنه أتطوبا يقع تعال شو يلش خارجين إز تنجا ديتيت أتطوبا بيرسوي بتشح تاج يخلات تن عرش يخلات تن حسم يخلات تن حسمي خزل يخلات قنو إتوبا إولش چوكاتشا تيتيال يسريوتشا تو ترك دوتر دولش خارجين إز سعد رضي الله عنه إشت أتطوبا يقع خلا عمرو بن معد يكرب عربوي تأملوي خا وقرأ غروالك خلا إز ديل نوقعات حبعك باقنا خلا إز عندنا عمر رضي الله عنه خاتنشين قوند حابول شارك عربوي تريخ وقرأ إرتور ملخك دوال صمصام دوال لتار صمصام بوخش دول ترى وتعمري خلا تلت يا عمر إتور حدا التقوى خيتين تاق إتورشين حمد يعني حا عمر إتور حق يتسا لستي نتوى تعنهم نختوخ نتوى تاقشين مخيتر إراء ديكا تسكري نتون إتور تاق عمريك خبر دحيتين سوى تخون مموترة ديك تسخلحة ترقل تاق عمرو عمريك خبر يخدع إيتين والله مؤمن نيخ أمر أسحون دايتنك تردر إتور توخش دول كوك داتر شاحون دايتنك قال إشتا إنزري أند ديغدولشا وقرأ غربولشا تملو يخلوئز إشتا أتطوبا يقع خلا المغيرة بن شعبة إشتا الأشعث بن قيس الحارث بن حسان كندا أولش دولو تيبنا وقرأ چوغ تملو سارنا وقرأ ديك غورش خارجين سعدوا وقرأ ديك دوخر خارجين إشت كيتشن بن آربا ولا إش أتباتش حانت إبخ تاق بيرسوشنا إتوب يوخ شوي خيئة دقنخ آربا ولا تارك حوس هيتسلتا عودل بو قيتن بولش بات تمن جوز بات بوخش شن يقع بيوتش خل بولو آربوش كحوس آربا ولا إش تولت يح إيمان دلين بول ناخ ديتين آرده ولير شاش بوخ إتوب يوخ شو ألشن خزج تاق إتوب شن قوش يالج تيت دولير شاش بوخ والله إشت ويت تاق تساقن مواتر تخون إزير تاق ميخ والشول تير قورش أغزي يولش لاتخ كوغش بيتش مير
إش جينش خيناحا تخدقنشتو قيرم ما بيجنير بوخش إش ديتين سار تولتها إتوب حكاتشا يزدجرد أولشوال إكيست بتشحشين قوند حابول شاريخ دقويلر إز إتوب تلاتشا يملاتشا أل قوند حابول شارا تلات إيلر تنك تأقى أمر ديرسوا إتوبة شويا إيتأل سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.